يعني 88. يا اختي يا اختي يا اختي. البنات خديت من امازون عاوتاني هاد ال produit ديك ما شفتو. دابا خديت هذا XXL، يعني هذه الكمية تقدني تقريبا شحال فيها 88 وحده. يعني تخيلوا معايا فاش كنخدم الماكينة مرة على يومين، فهمتوا؟ ماشي يوميا. 88 هي 160، 8 8 16 هي 176. هذه كناخذ البنات كنتهنى واقتصادية، كتطلع ليا بارخص. تخيلوا معايا 3 شهور ونص نتوما مهنيين ال produit. Voilà voilà voilà. اختي ثقيلة صافي. وخديت مازال هذه فرشاه الاسنان. هذه طبيب الاسنان هي اللي نصحني بها، اسمها سمارت، وهي ما كايناش ما كتباعش هنا بزاف، كتباع غير في امازون. جاية واقيلا من سويسرا يمكن، سويسرا. Voilà، Swiss Premium Oral Care، لانها رطيطبه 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 مزيانه هكا. حتى السنان تيكون اسنان حساسة، فهمتوا؟ Voilà غزالاتي ديالي. وصافي هادشي اللي خديت، هادي وهادي ال produit والشيتا. يا اختي ولادي كنغير ليهم الشيتا، كنشريها لهم مرة في فرنسيان مرة من ليدل، كنبدل هذاك الراس ديالها وصافي. Voilà غزالاتي ديالي. غادي نحطو في شي مكان بارد وجاف باش ما يخسروش ليا كرتونة. راهو الغزالات ديالي من بعد ما عطيت للطيور ياكلوا، كل مرة كيجي منهم واحد. يا اختي يا اختي يا اختي. من بعد الغزالات ديالي مشيت ضربت واحد الدوير انا وليداتي في المحلات نشوف بعدا شنو جديد، ولكن الصراحة ما عجبتني حتى شي حاجة. كاينين موديلات زوين ولكن نفس الشيء اللي كنشوفو، بغيت زعما شي حاجة تكون مختلفة، والو ما لقيتش اختي. المهم اللي ما شريت نزه، كتعرفوا انا كنبغي مرة ندور بحال ما هكا ونشوف. يا اختي كاينين حويجات زوينين. المهم غزالات ديالي في النات البوكوسات. اختي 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 كان عجبني في الاول هاد التيشيرت، ولكن بدلت الراي ديالي يا خديت هذا. يا اختي يا الغزالات في البوكوسات عجبني اللون ديالو شوية هكا صيفي وخفيف خفيف. من بعد اختي دزنا مشينا نتقداو انا والدراري. غزالات في البوكوسات اختي هما جالسين مشاو للبلايص اللي فيهم les glaces وفيهم des momos وداكشي، فهمتوا؟ اما ما خديت داكشي اللي خاص للدار وخلاص، الاساسيات كما كتعرفوا. Et voilà كان خاصني الخبز وشي ديال الفواكه وهذا. اصافي خديت البسكويت اللي كيعجبني انا بونتي، خليتهم هما يختاروا اللي بغاو، انا بغيت غير هذا. هذا يا اختي صراحة حماق على بونتي. يا اختي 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 غزالات هاد البوكوسات. اصافي الغزالات من بعد غادي نوريكم شنو غادي نتغداو هذا النهار هذا. بما انا ما كانش المدرسة قلنا نديرو باربيكيو يا الغزالات ديال البنات البوكوسات. غتقولي شنو غطيبي يا الغزالة؟ يا اختي يا اختي يا اختي غنوريكم كل شيء. المهم خديت هنا شي تاع الكفتة، OK، تبلتها مزيان، درت فيها ال chapelure، درت فيها العطريه، عرفتوا ملي كديروا فيها ال chapelure البنات ما كتفكش ملي كطيبوها، وكتجي روعه روعه في المذاق. يا قال لي راسي ديري فيها غير courgette، ما فيها ما دير لا بصله لا مطيشه. يا اختي هكا. المهم courgette وخلاص. وصافي وجدت هناك واحد la salade de riz فيها الزيتون ال maïs، فيها هذاك شنو يقولوا لي اختي داك المخلل les cornichons. ايوا يا غزالات ديالي. وصافي خدينا هاد الحلوة، حيت شحال ما خدينا حلوة كما وعدتكم ان شاء الله حتى نكملوا 20,000 عاد نشري حلوة اخرى. يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي. المهم الجو غزاله البنات، ولكن كان pollen بزاف، عرفتي ما تخيليش معايا يا اختي شحال تاع ال pollen. المهم خلينا دوك البراشات تيطيبوا على خاطرهم بشوية بشوية بشوية، ودزت للكوزينه باش نوجد ليا واحد البلاطو هكا خفيف ظريف. اختي بنادم يطلع راسو مرة مرة. يا اختي ملي تيكون الجو زوين الصراحة ال moral تيكون top، وكتشهي ديري شحال ديال الاشياء، فهمتوا؟ الصراحة الجو تيلعب دور. ماشي بحال الرطوبة والشمس والشتا. ايوا تغدينا الحمد لله اختي. ودابا غادي نمشي نجيب داك الصبر ديالتي اللي شريت من شين داك النهار اللي مازال كاع ما لبستها. هذا اول نهار غنلبسها فيها اختي، يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي، ونشوف واش زوينة و confortable ولا لا. يا الغزالات فين بكوصات صافي لبستها هكا الحوايج تاع الرياضة. تستريحنا شوية حتى تغدينا وسيقت الدار وكلشي. عاد اختي عاد غادي نمشيو هكا نشمو الهواء. انا بغيت نجري، راجلي ما كيبغيش يجري يا اختي، راجلي كيبغي غير السباحة وسميتو وصافي يا اختي. ايوا قلت له يلاه معايا، قلت له ما بغيتيش تجري انت قابل الدراري وانا نجري. قال لي واخا. ايوا يا اختي صافي لبست بحال ما هكا حاجة خفيفة. شعري غادي نجمعو اختي، غادي نجمعو لان الصوت اختي. قلت للدراري لبسوا حوايجكم اختي ويلاه تلعبوا مع راسكم فواحد ال parc يا اختي. يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي بردت غدايتي اختي في الجرة يا اختي. كتقولوا لي المكرشه ما بقاتش عندي الكرش صافي مشات دابت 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 دابت. ايوا يا اختي مشيت نجري بحال ما هكا يا اختي. يا شوفوا الغزالة رايقة من الناس الحلوة سيئه. فكرتني واحد النهار فاش كندير معكم البث وكنجري كتقول لي فهد فهد. يا الغزالات. المهم اختي صافي الدراري كيلعبوا، خداو معاهم دوك الطائرات ديال الورق. صافي خدينا قريعات ديال الماء وخداو les glaces. صافي كاين هاد البلاصة سميتو فيها الرملة وما كانش البحر اختي والو، فيها الرملة ما كانش تحت البحر لا مواج لا والو والو يا اختي. وصافي جريت ومن بعد تمشيت واحد شوية بحال ما كان ماشي السريع تا هو كيحرق الدهون. ايوا يا الغزالات ديالي فين هاد البوكوصات ما نقولش لكم كان ال parc خاوي من بعد الغدا، حيتاش الناس كيمشيو حتى العشية حتى كيبرد الحال. انا قلت للراجل يلاه قبل ما يبرد الحال. صافي انتما وليتو كيلعبوا بدوك الطائرات الورقية بحال ما هكا. قلت لهم ندوزو من هنا يا اختي. ها؟ oui les sorties هادو كيحرقوا البنات. قلت لهم انا اكتشفوا يا اختي يا اختي يا اختي. Oui pour courir يا اختي يا اختي يا اختي. Calme هنا شوف البنات. Wow oh my God يا اختي يا اختي انا خايفة هذوك les sorties يحرقوني يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي. الله c'est calme. الله ça fait du bien. Bah oui mon chéri. عرفتي بنات الاكسجين، شي ديال الاكسجين البنات. يا اختي يا اختي يا اختي هناك حفر. Un pique-nique comme bébé. البنات هنا واحد الشجرة سميتو ديال ليلى، انا غادي نديرها سميتو في شي vase. اخذها واخذها للبيت واحطها في الفازة. يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي ريحتها زوينة فنه والله. Ils sont bons. Ah oui, ils sont trop bons. ريحتها البنات زوينة lilas blanc. الله والله الله. انا ولادي كيلعبوا، انا بقيت انا مقابله بالشجرة. يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي على الطبيعة. Oh my God الغروب. Oh my God يا اختي. يا تهلاو في راسكم الغزالات. غادي نجيب هادي حتى هي، نجيب هاد ال branche هادي. يا اختي الغزالات يا فهمت البوكوصات. غير رجعنا للدار اختي، قبل ما نرجعو دزنا خدينا واحد بيمون عند واحد كيبيع داكشي تاع كوريا تاع الشينوا. يا اختي قالوا لي وليداتي بغاو داك البيمون نجربوه تاع داك الفيلم داك Squid Games اختي، لعبه المحار اللي كلشي كيعرف يا اختي واللي داير ال buzz. ايوا يا اختي يا اختي يا اختي شرينا من داك البسكويت. صراحة تيبان ساهل ولكن راه صعيب، راه خصو التركيز وخصك تبقاي تقطعي فيه بشوية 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 باش تبقى داك الشكل تحافظي عليه، فهمتوا؟ واخا تيبان لكم ساهل اختي والله حتى صعيب. هكا يكون البسكويت نحيدو الشكل في الداخل. ويبقى هو صحيح. Tu vois bébé؟ J'ai pas fini. ولدي باقي ما سالاش، خو سالا دغيا. Bravo. Tiens, tiens مشمش. Merci. وهاد البسكويت البنات راه مستوحى من الفيلم تاع Squid Games. يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي. Et regarde papa, regarde papa. راجلي تا هو مدوز مع البسكويت. يا اختي، نشوف راجلي شنو تيدير. Alors اش غادي نقول لكم؟ قال لي ولدي ندير معاك التحدي تصاوبيه في 2 دقائق. قال لي 5 دقائق، قلت لي 5 دقائق، قال لي لا 2 دقائق، قلت لي ما يمكنش. صافي اختي، قال لي واخا الا 5 دقائق اختي. صافي بقيت بشويه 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 معاه. اختي هانتوما كتاخذوا واحد ال cure-dent، كتبقاو بحال ما هكا. قلت زعما ندير بحال ما هكايا ثقوب عاد نقاد الشكل ديالو. يا اختي يا اختي، بقيت معاه بشويه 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 حتى قديتها يا اختي. Voilà. Il a accepté. Il a accepté. راجلي كيدوز ال tondeuse في الشرده يا الغزالات يا الفنات البوكوسات، حتى الجو زوين. صافي كيقاد الربيع. البنات حبايبي، كتسولوني الروتين ديال شعري كل مره شنو تندير. مره تندير حمام زيت، مره تندير اختي هاد القضيه هادي. كناخذ هنايا القهوه، OK، تاخدي القهوه اللي كان في الماكينه. يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي، تنضيف عليه شويه ديال زيت الزيتون اختي، ياكم. Voilà، ديروا زيت ال coco الا عندكم اختي، وتنخلطهم مزيان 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 مزيان. وهذا الخليط هذا اللي تندير في الفروه ديال الشعر ديالي. هاد القضيه هادي، هاد الوصفه، هاد الخلطه كتخلي الفروه ديال الشعر ديالكم نقيه، كتحيد القشره وكتخلي الفروه كتنفس، لان المسام ديال الشعر كيتغلقوا بسبب les produits، بسبب les soins. فمره مره بحال ما هكا ضروري انكم ديروا gommage، scrub ديال فروه الشعر يا الغزالات يا الفنات يا البقاصات. اختي يا اختي يا اختي يا اختي، شفتوا معايا؟ حركوها مزيان مزيان مزيان. واخا هي كتعذب ملي كتبقاو تغسلوا شعركم بالشامبوان، خاصكم شي تاع الصبر، فهمتوا؟ شويه بشويه تحيدوا القهوه بشويه بشويه، يكون عندكم الخاطر اختي. يا نار يا اختي. Voilà، دابا غادي نديرها في الفروه ديال الشعر، OK. ايوا غزالات ديالي الفنات البوكوسات، اختي ويا اختي ويا اختي، كان هذا هو الفيديو ديال اليوم vlog. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش ال like و subscribe الا كاول مره كتشاهدوني، والضغط على الجرس. وكنبغيكم بزاف. Bye bye bye.